نحتفل بالثورة التونسية. احنا نحتفلوا بالعيد الوطني اليوم لتونس وفرحانين برشا. نحتفلوا بذكرى هروب الطاغية. نحتفل بثورتنا العزيزة ونشكر الشعب. Bien sûr ماكش باش تحتفل بحد شيء، خاطر tout simplement ما تحقق حتى شيء، بالعكس الوضعية زادت دورت اكثر، بطاله وفقر وغلاء اسعار، باش تحتفل؟ الناس سمسر بالدين وخذت البلايص وبقينا نحنا كيك. نحتفل بالثورة ومفتخرة بها برشا. والله مانيش قاعد نحتفل، جيت نشوف وين وصلت تونس وين وصل الشعب التونسي. مازال كما 14 جانفي الاولاني، الناس كل كلمة واحدة صف واحد، والا تفرقوا مرة اخرى، و apparemment يظهر لي تفرقوا. والله هي للامانة فرحه ما تمتش، نحن خارجين باش نحتفلوا، ما الفرحة ما تمتش، الا ما تم الفرحة الا ما نكملوا استئصال اتباع بن علي، هذه بتم الفرحة. إيه باش نحتفل بهذه الثورة من الحكاية. نحتفل بالثورة، جابوها رجال الثورة لازم نحتفلوا بها. مانيش نحتفل، انا جيت انا دقيقة. انا ليبي. انا اليوم نحتفل بعيد الثورة le 14 جانفي. ان شاء الله يا ربي احنا نطمحوا باش يكون خير معناتها المستقبل نتاع تونس. نحتفل بعيد الثورة. باش نحتفل، ما عندي ماش باش نحتفل. ثورة inachevée و apparemment inachevable. باش نحتفل 14 جانفي، عجبكش تشوفيه زنبولو تسال فيا. ما هبطت نعارك plutôt خاطر لقيتهم معناها على المسرح البلدي على المدارج معناها حاطين بقرآن والقبر والسيدي، معناها المسرح اللي هو رمز للفن ورمز ولات العباد تخطب فيه للتطرف. نحتفل بعيد الثورة اللي تسفكت فيه برشا دماء باش يحققوا، باش ينحيوا النظام البائس اللي كان يحكم فينا واللي كان مسيطر علينا، فهمتني؟ انا تو جيت نحتفل به على اساس انا باش شباب المستقبل، فهمتني؟ باش نبنيو تونس حاجة حاجة، باش نكونوا مع بعضنا solides، باش نحققوا الحريات اللي لازمنا نتمتعوا بها واللي قبل ما كناش نتمتعوا بها جملة. نحتفل بمضي عامين على رحيل الحجامة هي والطبيب اللي نتاعها. بديت من ابن خلدون راني قريب نوصل للمونجيلا، شفت على الاقل 10 تجمعات، معناها دليل على انه الشعب التونسي شعب متشتت. جيت نشوف وين مسرح البلدي، يشوف بنات صغار مثلا هزين علامات التحرير، علامات النهضة. اليوم راهو عيد الثورة، نحتفلوا بالثورة، مش نحتفلوا لا بحزب النهضة ولا بحزب التحرير. انا مانيش محتفل، مانيش متفائل انا الجم. ولا قبل الثورة كنا خير والزوالي مشي فيها الحكاية من الاخر. ان شاء الله تونس من حسن الاحسن وكاو. نحتفل بالحرية وبالعزه وبالكرامه ونحتفل بتونس والحمد لله. عيد الثورة، ما قلت عيد الثورة، قلت عيد الثورة. كنت مريض وزدت مرضت. لا مش قاعد نحتفل. انا نعتبر انه الاحتفال بعد ان ينجح المسار الثوري في تونس ويتخلص البلد من كل رموز الفساد. ما نحتفل بشيء صاحبي، بحتى شيء يا ودي، ولا بحتى شيء. لا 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 الله محمد رسول الله، بلاد على الحيط والله. صاحبي عقلية البندير عند الشعب التونسي ما تنحاتش لتو. لقيت بها مكشوف تحت شجرة واحدة نسخف. انا نحتفل وفرح برشا، فرح برشا، فما كل التوجهات، ايديولوجيا متخلطه، كل واحد قاعد يعطي في الايديولوجيا نتاعو، ناس متحابه متآخيه، الحمد لله يا رب. مش قاعد نحتفل، نشوف البندير ولا هزان القفه نتاع النهضة. الحقيقة كنت باش نحتفل، جيت بطلت.